والوسط ما في. في هان. Sir, your good name, sir? Your name. ايوه، عم ينقي له هلا من مكان ثاني، يبعتوه بكره. ريتشارد جير. شوفوا التيشيرت والقميص ممتازين. عنا this one، this one. عنا هان، شايفينه هذا ثلاثة. هذا كتير كبير. هذا واحد. فنحن بدنا الاثنين. هذا كتير كبير، اي ثلاث لريتش بدون ما يسوى كبير على السند يعني على النظر، وهذا جاي على القد، فبدنا اياه بالنص نحن، لا كبير لا كبير ولا صغير. بدنا اثنين. ايه، هذا واحد. okay. وهذا فهلا رح ثلاثة. ندفع له، شافوا بال store عندهم في، هلا رح ندفع له سعره. كثير حبيت هيك لون ما عنده اياه. Tomorrow same time, please. Yeah, we will call you. We will call you. Okay. So bring this one. 80% اغراض الاول. عم شو؟ Look look، انت حفيانه؟ شو بدك؟ البسي باجرك يا عمري. لا، لبسوها لبسوها، طيب لبسوها. okay، شو؟ لمين هاي؟ هاي مشان تاخديها على العيد، هاي مشان على العيد تلبسي الفستان حلو مع هي جبنا لك اياها مع الشنطة. okay، انا انه مشيت هيك شوي فيها، انه ما بعرف ظابطين مع بعض، شو بعرفني انا شو دخلني؟ ها هاي احلى. شو رايك؟ هي عليها فراشه كثير حلوه. okay، give me this. Okay، this one حلوه. يلا يا عمري يلا. هيدا ميرو بدها تاخذ عيديه من بابا على العيد الصبح، تقعد قدام الباب تاخذ مصاري. وين بنحطهم؟ وبتحطهم هون بقلبها وبتسكر، ممنوع حدا ياخذ لها اياهم، ممنوع نعطيهم لماما، ما تعطيهم لماما. okay، هي تبع بتقول لك اعطيني اخبيهم وبتاخذ لك اياهم. ها هلا هي هاي هيك فيها فراشه وهيك، عرفتي؟ فيها فراشه، هاي فيها ورده. شو هاي؟ هاد رح يكون فيه سنس. okay. فرجيني بس ثواني. خذي يوم تنتين. نفس اللون. بس هي موديلها يعني حسيته، وحتى هاي ما كثير. انا اختار لها فستان كثير حلو. الفستان نانسي، الفستان اللي له ورد وهيك. هلا هو اجمالا هذا بيروح بحس هاد او هداك، شايفتي؟ اختار لها فستان. Okay. يسلم لي النظافة والقطافة. أنا شايفين لي، شايفين لي النظافة والقطافة، شايفين؟ صفت من المي، صفت من المي، بعدين شلنا، جبنا كراسي تبع طاولة الطعام هنيك، حطيناهم هون تحت مع تخت مستشفى المجانين ومديناهم. شايفين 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 لي النظافة والقطافة. ورجعوا ليه بيسي؟ أنا بس خايف من البسس هدول هدول، ولا عم تتاوب. ريتشو روحوا ناموا يلا. هاي بكره ما بدها، بكره الظهر بتشيلوها خالصة، كون نشفت خلص. بس والله نطفت نطفت، لا تقولي لي حماتي اللي انت حياتي، شلوني معك؟ ست بيت محترمة، ها غير شكل. شو بدك احسن من هيك لبنتك؟ والله ما بعرف. سلم ايديك يا كل شيء كل شيء. انا شو بدك اكثر من هيك؟ بس اعرف بس شو ضل بدك اكثر من هيك انت وبنتك؟ ما عم بحكيش، ما عم بحكيش حبيبتي. جه شو هالتسلاي؟ ندمت وراح كب 2 كيلو، 2 كيلو غسيل. فضحت امنا، كب 2 كيلو دواء غسيل. امه لا تشوفي امه شلون، يا ويلي. طيب حبيبي بس. امه لا تشوفي امه شلون، يا ويلي. طيب حبيبي. فردت لي قلبي لما وقعت انكسرت، ما حدا قال لي الحمد لله على السلامة. شو اسمه؟ جهزتي لي اغراض ثياب الجيم؟ يلا حبيبتي شنطة الجيم يخلي لي اياكي. ماشي ماشي، هذا خيط، خيط لك، خيط ما فيه شيء. خلص شلته. يلا حبيباتي يلا جهزي لي، جهزي لي ثياب الجيم. جهزي لي، جهزي لي ثياب. شو مش فرحت لسه ما شافت الاغراض. وينهم وينهم اغراضها؟ جيبي لها اغراضها اللي اشترينا لها اياهن. وين وين اغراضها اللي اشترينا؟ تعي شوفي نور، تعي شوفي اشتريت لك، تعي اشتريت لك اغراض على العيد، اشتريت لك اغراض على العيد. ايه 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 على العيد ايه. تعي شوفيهم، تعي شوفيهم. شلون عملت؟ رفعت ايد، رفع ايدي حافظ الاسد عملت لكم. يا فكرة بتشبه كثير بيجامة عندي. ضحكتها. شوفيها، ما بدك تشوفيها؟ عندي نفسها. هلا اذا انا اعطيها اياها لك، اعطيها اياها الله يخليكي، خلي تفرح عليها. وهي وهي لإلك. نقالت اياها. الله يرزقك، الله يرزقك. هاي انا نقيت لها اياها. حلوة. ايه. ها؟ بتلبسي لنا اياها على العيد. ايه على العيد. في هي؟ لكن؟ في هداك انا اللي وشو كمان؟ هذا الطقم. في هاي. ليش عم تضحك؟ فرحانة والله، بتتخيل العيد بس تطلع. ايه هذا حلو. كمان مع هاي. شو الضحكة هاي؟ ايوه وهي كمان. يلا بالهنا. وهي هي مو اللي جبناها؟ هدول. شوفي هاي كمان. وهي كمان شوفيها هاي. حلوة هاي. هاي كمان، هاي بالبيت هاي. هاي بالبيت يا عم. هيك بدنا نغلط. عم تتشكرك، عم تبوس ايدك، فرحت. ايوه الله يسلمك. خلص انبسطت. شفتيهم؟ قعد طلبته، قلت رح ممكن يجيني بعد السفر، حظي حلو واجاني قبل. بصراحة ممكن انه يكون ثاني يوم العيد، ما بعرف، لانه حماتي جايبت لنا ثياب. يا عسيت ثياب حماتي، هلا ما قست الفستان بتصدقوا؟ والله ما فضيت. فشو رايكم بهذا الفستان؟ على فكرة كتير بارد، قماشته كتير باردة على فكرة كتير بارد، قماشته كتير باردة وحلوة، يعني مع كعب وهيك ورفعة شعر بحس رح يطلع كتير حلو. شو رأيكم؟ ماما كتير حبته، عن جد عجبني، حتى اللون، كل شي كل شي فيه حلو، حتى قصته. حلو. شو يا عمري؟ هي انت اللي ليش جبتيه كمان حلو عليه. اي واحد؟ عندك الخمري صاير. اي واحد؟ البسي اسود. ليش كل اسود؟ ام كتار ما شاء الله حاطين. قصدك هذا الجديد؟ هاي الجديد. كمان بصير نوعه كثير فيه اشياء، يعني كثير بيروح له الوان، بيج، اسود، اي لون. حلوة والله. تشوف اذا حماتي بعدها فايق فرجيها، لانه بصراحة نحن ما جبنا شيء لسه انا وريتشو. انا بصراحة عندي يعني، بس قلت اذا توفقت بشيء بالسوق انه بجيب. بعدين في حدا كتب لي ننوش انه هاي تبعيت المكنسة غسليها متأكدين ما رح تخرب معي؟ يعني اغسلها على مسؤوليتكم؟ اذا تزعت برقبة مين بدي احطها؟ رقبتكم ولا ما فيها مكان ولا ما فيها مكان. حماتي من شوي تركتها وطلعت ضيق شوي. ما نمتي ما؟ شوفي هذا وصلني بالطيبة، توقعت يوصلني بعد السفرة. ايش رايك؟ بسم الله تنكيسو برا؟ لا لا تخافي، لا تخافي، لا. حلو. تنكيسو برا؟ بنشو خسيت. والله حلو كثير. رح البس اول يوم العيد الفستان اللي جبتي لي. هذا هلا اشتريتيه ولا امتى هيك؟ هذا ما اشتريته، وصلني بالطريق، توقعت يوصلني بعد العيد. اي والله كثير حلو. والله حظي حلو انه جاني. شوفي ماشته. ايه لا كويسة. ماشته باردة هون، شو ما فيني اتحمل. والله شيء ان شاء الله غير شكل احسن من تعزم السوق. لا هلا انا هذا كنت جايبته والله بيوصلني كانت 28 29 الشهر، يعني بكون. هذا بدك تلبسيه للسفرة؟ لا ثاني يوم العيد مثلا. ايه. اول يوم العيد بلبس فستان مرت عمي جابت لي، لسه ما قصته اطلع اقيسه. كثير حلو. هلا صح مو مكوي انه لسه ما كويناه وهيك، بس خليني اجربه يعني. ايه. جايتك دانا. شبكوا عشان بتسخنوا؟ لا انا اقول وين بنوم. شو؟ ليش كل هالغسيل لك دانا؟ ليش ما شلتوهم؟ طبعا لا اكيد هذا شيلوه، ايه شيلوه حطوه مثلا فوق. ايه شيلوه حطوه مثلا. شوفوا انا رح اغسله على مسؤوليتكم انتم، اذا صار له شيء ما دخلني. okay رح اشيله هلا. هو بصراحة عن جد ما صار له كثير عندي، انا فكرت وتفكرت انه هذا ممكن انه يتبدل، بس let's go. يلا جايتك، استني شوي. حطيت لها القطط ولا ما حطيتي؟ خلص. مو حطيتيه هون مرت عمي؟ دانا قال هذا بده كم مرة مثلا؟